قصة اليوم هي جريمة هزت بريطانيا وشغلت الصحف بسبب بشاعة تفاصيلها وصغر سن الضحية. القصة بتحكي عن طفلة عمرها 6 سنين سافرت بالصيف لتزور أجدادها، ولكن بعد مرور أيام صار يلي ما حدا كان متوقعه. مرحبا للكل، أهلا بكم على قناتي. أنا هدى، وبفيديو اليوم رح أحكي عن جريمة صارت في اسكتلندا. ولكن قبل ما أبلش بالفيديو لا تنسوا تشتركوا بالقناة. وهلأ خلونا نتعرف على أليشا ماكفيل. هي طفلة اسكتلندية من مواليد عام 2011، والدها روبرت ووالدتها جورجينا. للأسف انفصلوا بعد ولادة أليشا ب3 أشهر، وأخذت الأم حضانة الطفلة. ومع مرور السنين عاشت أليشا مع والدتها جورجينا وأختها الأصغر كورتني في مدينة آردري باسكتلندا. أما والدها روبرت عاش مع أهله في مدينة راثسي في جزيرة بيوت باسكتلندا. صار عنده صديقة أصغر منه تقريبا ب9 سنين اسمها توني وعمرها 18 سنة. أليشا كانت طفلة مرحة جدا، وكانت هادية وذكية، وكانت موهوبة بكتابة القصص رغم صغر سنها. وبما أنه والدها منفصل عن والدتها وعايش بمدينة تانية، كانت كل نهاية أسبوع تزور والدها وأجدادها في جزيرة بيوت. وبعام 2018 لما صار عمر أليشا 6 سنين أنهت المرحلة الابتدائية الثانية وبدأت عطلة الصيف، وصار الوقت المناسب أنها تسافر لتزور والدها وأجدادها بهديك الجزيرة. ولكن بهي الرحلة تحديدا رح يتغير كل شيء للأبد. هلأ رح وقف حكي عن أليشا واحكي لكم عن شخصية إلها دور مهم جدا بهالقصة. آرون كامبل عمره 16 سنة. رغم أنه عمره بس 16 سنة إلا أنه شخص خطير جدا بكل ما تعنيه الكلمة. والدته كانت مدمنة على الكحول، وكان يتخانق هو وياها على أسخف الأسباب. كان بيعاني من الاكتئاب، وأكثر من مرة حاول أنه يأذي حاله. رغم هالشي كان مشهور بمدرسته، وكان له شعبية بين أصدقائه، كان من النوع اللي بيشرب الكحول باستمرار. ولكن هاد آرون كل ما كبر كل ما ازدادت عنده الأفكار الإجرامية والخطيرة. حتى بعام 2017 لما كان عمره 15 سنة أرسل رسالة على الفيسبوك بيحكي فيها إنه ممكن يقتل لو مرة واحدة بحياته كتجربة العمر. وفي مرة قبضوا عليه وهو عم يحاول يشعل حريق بمبنى، ودخلوا له برنامج إعادة تأهيل. والشيء الغريب يلي فيه إنه مهووس بشخصية سلندر مان. هي شخصية بفيلم، وهو وحش مجهول الهوية بيختطف الأطفال. أكيد هلأ عم تتساءلوا شو هي العلاقة بين أليشا يلي عمرها 6 سنين وبين آرون يلي عمره 16 سنة. العلاقة هي عن طريق والد أليشا. بأواخر عام 2017 آرون تعرف على والد أليشا وصديقته توني بإحدى المناسبات، ومن هداك الوقت والد أليشا صار يبيعوا نوع من الممنوعات للتدخين. ولكن ببداية عام 2018 والدة آرون عرفت بهالموضوع وتدخلت، ومن وقتها امتنع روبرت من أنه يبيعوا أي شيء. وبتاريخ 1 يوليو عام 2018 بعد 3 أيام من وصول أليشا لجزيرة بيوت، على الساعة 10:30 بالليل أليشا راحت لتنام، وصديقة والدها توني هيأت لها الأجواء وشغلت لها قرص DVD. وعلى الساعة 11 بالليل رجعت لعندها على الغرفة ولقتها نايمة، وكانت هي آخر مرة شافوا فيها أليشا على قيد الحياة. وبهي الساعة كل يلي بالبيت ناموا. بنفس هاي الليلة آرون دعا أصدقائه لحفلة ببيته، وشرب كحول بما فيه الكفاية وسكر. وهي الحفلة انتهت قبل منتصف الليل. ولكن على الساعة 12:30 واحد من رفقات آرون اجى لعنده على البيت ولقاه متمدد بسريره، وكان مستاء جدا ومكتئب. صديقه عرض عليه انه يضل عنده، ولكن آرون رفض وادعى انه هو تجادل مع والدته. المسألة هي هو مستاء لأنه بده يدخن هديك الممنوعات يلي كان يشتريها من والد أليشا. صار يرسل رسائل لعدة أشخاص بيسألهم فيها إذا بيقدروا يبيعوا هديك الممنوعات، ومنهم والد أليشا. وعلى الساعة 1:47 اتصل على توني صديقة روبرت، ولكن ما كان في أي رد. بعدها بربع ساعة خطرت على باله فكرة من أفكاره، واخد سكينة من المطبخ وطلع من بيته وراح على بيت روبرت يلي هو بعيد عنهم 5 دقائق مشي. هو راح على منزل روبرت بنية سرقة الممنوعات. ولما وصل لمنزل روبرت أو لمنزل عائلة ماكفيل، المفتاح كان موجود عند الباب الأمامي مثل ما هو شائع بهي المدينة، لأنهم كانوا فاكرين إنه بيوت مكان خالي من الخطر. واقتحم البيت بدون ما يطلع أي صوت.
للأسف الغرفة اللي كانت نايمة فيها أليشا هي الغرفة الأقرب للباب الأمامي، وكان الباب مفتوح عليها شوي. فلما دخل وشافها نايمة حس إنه هي فرصته. هون النية تحولت عنده من سرقة لاختطاف، وبالفعل حملها من سريرها وهي نايمة وطلع من البيت من دون ما أي حدا يلاحظ عليه، وضل حاملها وماشي على الطريق الساحلي. وبينما هو كان ماشي وحاملها، أليشا صحيت وهي بين إيديه وسألته مين هو، فحكى لها إنه هو صديق لوالدها وإنه رح ياخدها للبيت. ولما حكت له إنها بردانة عطاها الجاكيت يلي هو كان لابسه، والسكينة يلي كانت معه رماها على الطريق، وضل ماشي لمدة 15 دقيقة لحد ما وصل لأراضي فندق مهجور. وعلى الساعة 6 الصبح عائلة ماكفيل أدركت أنه أليشا مانها موجودة لا بغرفتها ولا بأي مكان بالبيت. فبعدها بثلث ساعة بلغوا الشرطة، وأنجيلا كينغ جدة أليشا نشرت نداء استغاثة على الفيسبوك تطلب فيه من السكان المحليين أنهم يساعدوها بعملية البحث على أليشا. وبالفعل في عدد من السكان اتطوعوا أنهم يدوروا على أليشا. أحد الأشخاص اللي كان متطوع بعملية البحث لقى السكين يلي رماها آرون على الطريق الساحلي. وعلى الساعة 8:54 دقيقة اجى للشرطة بلاغ من أحد السكان وحكى لهم أنه لقى أليشا على أراضي فندق مهجور، وللأسف ملابسها كانت مرمية جنبها وما كانت على قيد الحياة. والدة أليشا جورجينا عرفت بموضوع وفاة بنتها عن طريق الفيسبوك. بس ليش لقوها على هي الحالة؟ شو صار بهديك الليلة؟ لما آرون وصل لأراضي الفندق المهجور صار يهز أليشا بعنف، وكان يضربها واعتدى عليها، وكان يغطي رقبتها ووجهها بإيديه ويضغط عليهم بقوة. فسبب وفاة أليشا هو الضغط القوي على الرقبة والوجه. ولما انتهى من جريمته بسرعة راح ورمى ملابسه بالبحر ورجع على البيت ليتحمم. بعدها طلع مرة تانية لنفس مكان الجريمة لياخد هاتفه يلي نسيه هنيك، ورجع على البيت وكأنه ما صار شيء. والطبيب الشرعي أكد أنه أليشا عانت من 117 إصابة بكل أنحاء جسدها، وأكد أنه بحياته ما مرت عليه مثل هي الحالة وبهي الوحشية. الشرطة فتحت تحقيق وطلبت مساعدة السكان المحليين بأي معلومة. والدة آرون جانيت ساعدت الشرطة من دون ما تعرف أنه ابنها هو المجرم. كانت عم تشوف تسجيلات كاميرات المراقبة يلي خارج بيتها، ولقت لقطات لابنها وهو عم يطلع من البيت وعم يرجع مرتين خلال الساعات يلي اختفت فيها أليشا. هاي اللقطات رح أعرضها بنهاية الفيديو. طبعا هي لما شافت هاي اللقطات بسرعة ارتعبت لأنها بتعرف ابنها، فراحت سألته، وآرون أصر إنه ما بيعرف شي عن هالجريمة. هي حست حالها مرتاحة، ومع هيك هي التسجيلات راحت عطتها للشرطة لتشيل عن ابنها أي شكوك. والشرطة حققت مع آرون كشاهد، وادعى إنه بهداك الوقت كان عم بيشتري وبيدخن هديك الممنوعات. ولكن أحد السكان عطى للشرطة لقطات فيديو بيظهر فيها شخص ماشي على الطريق الساحلي ومبين إنه حامل شي بين إيديه. عالم الأمراض أكد إنه أرجل أليشا كانت نظيفة وغير متآذية، مما يعني إنها كانت محمولة. وصورة هذا الشخص يلي ماشي على الطريق الساحلي بتنطبق مع صورة آرون بتسجيلات كاميرات المراقبة الخاصة ببيته. ومثل ما حكيت هو لما انتهى من جريمته رمى ملابسه بالبحر ليتخلص من موضوع الحمض النووي. الشرطة قدرت انها تستعيد هاي الملابس، ولكن هاي الملابس ومع السكين يلي لقوه على الطريق الساحلي عرضوهن على جانيت والدة آرون، وأكدت انه هاي الملابس هي ملابس ابنها وانه هذا السكين من مطبخها. والحمض النووي يلي كان على جسد أليشا وملابسها بيتطابق مع الحمض النووي الخاص بآرون. بتاريخ 4 يوليو بعد مرور يومين على مقتل أليشا تم اعتقال آرون، وباليوم التالي اتهموه باختطاف واغتصاب وقتل أليشا. طبعا آرون أنكر جريمته وحاول أنه يرمي التهمة على توني صديقة روبرت، وادعى أنه هو كان على علاقة مع توني وأنه هي سبب موت أليشا بهديك الليلة لأنه كانت تغار منها، وأنه هي يلي نشرت الحمض النووي الخاص فيه عليها. Are you kidding me right now? توني أنكرت كل أكاذيبه، وبالنهاية المحققين اكتشفوا أنه توني ما عندها القدرة أنها تحمل شخص وزنه 22 كيلو وتضلها ماشي فيه طول هالمسافة، بينما آرون كان حاكي للمحققين أنه هو بيقدر يشيل أثقال لحد 50 كيلو.
محاكمته استمرت ل9 أيام. خبير بالجرائم الإلكترونية شهد بالمحكمة أنه بتاريخ 3 يوليو قبل يوم من اعتقال آرون استخدم هاتفه ليدور بالجوجل على كيف تعثر الشرطة على الحمض النووي، وزار صفحة بعنوان جمع أدلة الحمض النووي، وعرفوا بموضوع هوسه بشخصية سلاندر مان عن طريق سجل بحثه بالإنترنت. أخيرا اعترف آرون لطبيب نفسي أنه هو راضي تماما على جريمته، وأنه لما شافها نايمة بهداك اليوم كل شي فكر فيه هو أنه يقتلها، وأنه خلال محاكمته حاول أنه يمسك حاله وما يضحك. وخلال محاكمته آرون ما أظهر أي علامة من علامات الندم، والقاضي وصفه بأنه شخص بارد وخطير. وبعام 2019 بشهر آذار انحكم عليه بالسجن المؤبد مع ما لا يقل عن 27 سنة، ولكن بعدها بأشهر استأنف الحكم وتخفضت العقوبة من 27 ل 24. وبما أنه هو قاصر وعمره 16 سنة كان ممنوع على الصحافة أنها تكشف هويته للعامة، ولكن لأول مرة بالتاريخ الاسكتلندي القاضي سمح أنه هويته تنكشف للجميع بعد ما أصدر عليه الحكم المؤبد. بالنسبة لعائلة آرون، والد آرون تبرى منه، والسكان اللي كانوا غاضبين على اللي صار بأليشا استهدفوا منزل عائلة آرون، ومثل ما هو واضح بهالصورة شبابيك مكسرة، ولا أي عامل وافق أنه يجي ويصلح مهما كان الثمن. طبعا والدة آرون عرضت هالبيت للبيع، ولكن أي حدا بيجي على هالبيت وبيعرف مين يلي كان عايش فيه بسرعة بيلغي الموضوع. Hey guys, it's Felicia, and today I'm going to show you all about pasta. That's okay. So first of all, pasta is a food. Everyone knows that. بتمنى يكون عجبكم الفيديو. لا تنسوا زر اللايك وتشتركوا بالقناة. بشوفكن المرة الجاي بفيديو جديد.